بس لا يلوحني القناص. عصا راسي، عصا راسي. اسمع صوت الجهال، هلو ماما جابت بيبي، بيبي كلش وكح. مو جهال، عند شياطين، عند هذا الصغير مكشوف من هنا لهنا. شنو الموضوع ما ادري. يا يابا ساعة السوداء العرفتك بيها، طن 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 طن. يا يابا بس لا يلقفني. شوف ما شاء الله، هلا مزورقة الدرج. شخال شخال شنو؟ التلاقة مال القاط مالتي بيها قنادر، حلو خوش ذوق. شوف الذوق الحلو. عمره 6 اشهر تنين، من يكبر شي يصير. هاي مال هذا بالساعة كفخني، ابن يكفخ ابوه. ماما جابت بيبي، شلون زواج حلو. وين مولي؟ شنو الموضوع؟ رايح للصخام. يا صخام؟ للشغل وين؟ عبالي. عبالي؟ ايه. يلا بعد صوت مالتي. تريدين شيء؟ وليش تصيح؟ لا تعال. ليش تصيح علي؟ أنا بالحمراء. تتذكر شلون كنا بلابل؟ بلابل هسه صرنا غربان بلابل. معقولة نسيت يوم عرسنا؟ أنا أنسى. يوم عرسنا، يوم عرسنا، أتذكر يوم عرسنا، أتذكر يوم المصخم. يوم الملغم. أنا شبر، أنا أثول، كنت الطير طاير بس مش ورطني. تتذكرين؟ من ما اقدر احكي. شنو؟ شايله مكناسه خاف. ايه دا انظف البيت، شو اسوي؟ من شو صوتك تغير صار كأنه كوسره. إيه من وراك انت وجهالك. ما اقول جهالك. شنو تريدين شيء؟ ايه. شو تريدين؟ جيب لي قاصر وزاهو تايت يلا. ايش عندك ماكوي؟ شو اسوي؟ اغسل هدومك وهدوم جهالك. اكو مرة كل ساعة تشفط. يلا يلا رايح. الله وياك. ماما جابت بيبي، الله وياك. ماما جابت بيبي، بيبي كلش. هذا يوصلني للسوق كلش وكح.